السلام عليكم، انا سميتي مونيا من الجالية المغربية مقيمة في فرنسا ومزيوده وكابره في فرنسا. جيت نزلت هنا مؤخرا باش نجيب شي قفيطات معوقين باش تبنيتهم، درت لهم مريقاتهم. عامين ما كنصيفط الفلوس واحد السيدة اللي مقابله بهم، en plus de الماكلة كنصيفط ال mandat كل شهر pendant 2 ans. ملي جيت نزلت المغرب خارجه باش نصلي مع المغرب صلاة المغرب في المسجد، جاو ليا شي عصابه، شي ناس ما كنعرفهمش، عيالات كتار معاهم راجل، اداوني، تعداو عليا، كرفصوني، عراو لي راسي، نتفوا لي شعري، العصب ديالي touché. شكيت بهم، كاينه الكاميرا ديال ال surveillance ديال دانا سجلت كلشي. هنا في السبيطار ديال الصويره جاو عليا، ما خلونيش ندير certificat. مشيت اكادير، داوني عائلة بابا، جاو داوني من اكادير، داروا لي certificat médical. رجعت هنا حطيت لهم ال dossier، الملف ديالي تسد، كله تسد، وليت انا هي المتهمه وهما هما الضحايا. وأنا دايرة الثقة في جلاله الملك محمد السادس نصر الله ومع القضاء المغربي، وكنتمنى انا نشد حقي من هاد الظلم اللي ظلمت gratuitement، حقاش انا هاد الناس ما درت لهم حتى حاجه. وبغيت نعرف هاد الناس علاش شكون سلطهم عليا وشنو الاسباب اللي جعلهم انهم يجوا يضربوني هكاك على بدون سبب. تعرفيهمش؟ وما كنعرفهمش. هادشي وقع عليا 28 في شهر 10 مع 7:15. انا خارجه من دارنا، جاو من بعيد، منهم وحده نيت ساكنة قدامنا جابتهم. كونوا عصابة وداكشي بلانا موجد، كنلقاهم داكشي موجد، حتى جاو كيسلخوني. شحال من واحد تعاون عليا، شحال من واحد. درت حتى درت الراديو ولقيت ما كاينش عندي الهرس، درت l'IRM، لقيت انا العصب ديالي touché. دار لي certificat فيه 21 يوم. وبالك 41. و normalement 41 يوم، كان قال لي رجعي من بعد 21 يوم. ما ساليتش مع ملي جيت مشيت حتى الرباط، حطيت شكاية في النيابة العامة عند الوكيل العام. ملي شفت انا فين ما كنمشي هنا في الصويره كيجروا عليا، ما كيخلونيش تندوي. ملي بغيت ندوي مع وكيل الملك ما دواش معايا، ونائب وكيل الملك معاه كان البوليس، ما خلانيش نهضر، ما خلانيش حتى نقول لهم شنو وقع. نهار فاش حطيت فيه ال dossier ديالي، ملي رجعت عند نائب وكيل الملك قال لنا هذاك هو هذه هي النتائج اللي جاونا من عند البوليس. من عند البوليس، هذاك هو البحث، كلشي بالادله. قلت انا قالوا لي راه قال لي البوليس. قال لي سيدي على البوليس، قال لي داكشي جانا من عند البوليس، ما عندي ما ندير. قال لي واخا تعاودي الشكاية 1000 مره، هادشي اللي غادي يخرج، غتسمى انت المتهمه وهما هما الضحايا. شنو دابا تطلبي؟ شنو؟ دابا كنطلب الحق ديالي، كنطلب ناخذ الحق ديالي، حيت دابا ضاعت لي الخدمة ديالي. انا كنت جيت غير على واحد الوقت قصيره، تا دابا كلشي هاد الوقت وانا جالسة في المغرب. انا de métier comptable في فرنسا، كنخدم comptable، كلشي ضاع ليا. كنصيفط الفلوس ديما نصيفط les mandats، les mandats، les mandats، ما عرفتش شحال من عام. انا عطيت واحد القيمة كبيرة حيت في البلاد ديالي المغرب كنفتخر بها، لكن في الاخر ملي هادشي وقع لي، مع الاسف ما قدرتش ناخذ الحق ديالي، وليت انا متهمه.